انا مش جاي احكي لكم حكايه تتنسى بعد ما الفيديو يخلص. اللي بيحصل دلوقتي مهزله بكل المقاييس، وهتفهموا كلامي لما احكي لكم حكايتي. انا سمر، عندي 38 سنه، ام البنوته اسمها جنى. اه كان لان جنى دلوقتي مش في حضني، جنى دلوقتي في حته احسن، بس بالطريقه اللي راحت بيها ما يستحقهاش اي حد. جنى بنتي كان عندها 8 سنين، وشها مدور وضحكتها بتحرك الحجر، شعرها مربوط دايما بتوكة بينك، وبتجري في البيت وتقول لي ماما انا هبقى دكتورة حيوانات عشان اعالج القطط اللي في الشارع. كنت اضحك واقول لها خليكي دكتورة بشر يا حبيبتي، دي مستقبلها احسن. ترد بس بالحيوانات يا ماما مش بتوجع قلب حد، لكن الناس بقت بتوجع. الكلمة دي فضلت ترن في وداني. بعدين لما عرفت فعلا ان الناس بتوجع، احنا كنا عايشين في عمارة كبيرة فيها جيران كتير، منهم الكويس ومنهم اللي عامل كويس. في الدور اللي فوقنا كان في جار اسمه عادل، راجل في أول ال40 من عمره، متجوز بس مراته دايما شغالة برا وهو أغلب الوقت في البيت. كان دايما لما بيشوف جنى في السلم يقول لها ايه القمر ده، تعالي يا حبيبة عمو. وانا بكل سذاجة الأمهات اللي لسه ما اتحرقوش كنت ابتسم واقول ده زي خالها بيحبها. وفي يوم رجعت جنى من المدرسة ساكتة. مش هي بنتي، مش هي اللي بتجري وتحكي لي عن صاحبتها في فرح والمدرسة. دخلت اوضتها من غير ما تقلع الشنطة. رحت وراها وقلت لها ايه يا جنى، زعلانة من ايه يا حبيبتي؟ قالت لي وهي باصة في الارض مفيش يا ماما. عدتها وتاني يوم نفس الحال، لحد ما في يوم حصل اللي لقيتها نايمة جنبي ومش عايزة تسيب ايدي. قلت لها مالك يا قلب ماما؟ بصت لي في عينيا وبصت لي بص كلها خوف، خوف مش لايق على سنها، وقالت لي ماما لما حد كبير يلمسني في حتة انا مش بحبها اقول ولا اسكت؟ قلبي وقع. ساعتها حسيت ان الدنيا لفت، بس ما وريتهاش خوفي. قلت لها لا يا قلبي، لو لا يا حبيبتي تقولي لي فورا هو مين لمسك يا جنى؟ سكتت شوية وبصت في السقف وقالت لي ولا حاجة، انا بس كنت بسأل. بس وشها كان بيقول العكس. بدل ما اصر وانسحب منها واسحب منها الكلام، قلت لنفسي دي طفلة يمكن سمعت حاجة في المدرسة وعديت، وانا دلوقتي بكتب لكم. حاسة ان اللحظة دي هي اللي قتلت بنتي مش بعدها. كان يوم الخميس، كنت بجهز الاكل في المطبخ وجنى بتكتب الواجب في الصالة. جالي تليفون من اختي، اتكلمنا كتير ونسيت الدنيا حواليا. وبعد شوية خرجت ابص على جنى ما لقيتهاش، قلت اكيد في اوضتها. بصيت لقيتها مش موجودة. صوت في دماغي بيقول لي انزلي شوفيها، بس في نفس اللحظة الباب خبط. فتحت لقيت عادل الجار. عاملة ايه يا مدام سمر، معاكي جنى؟ اتخضيت، لا مش هنا، مش نازلة. قالت لي انها طالعة تجيب حاجة من عندكم وما لقيتهاش رجعت. الدنيا اسودت في عيني، هي فين؟ نزلت اسأل البواب والجيران والدنيا كلها اتقلبت، الشارع محدش شافها. رجعت اجري على السلم، قلبي عارف ان في مصيبة فوق. طلعت لدور عادل، الباب كان مقفول بس سمعت صوت جوه، خبط مكتوم، حاجة بتتحرك. خبطت، يا أستاذ عادل انت فين؟ رد بصوت مكسور، ثانية جاية اهو. الثواني دي كانت أطول لحظة في حياتي. فتح الباب، وشه كان مش طبيعي، عرقان وصوته مش ثابت. قلت له جنى عندك؟ اتلخبط، جنى مين؟ قلبي قال ان هي هنا. رجلي دخلت قبل عقلي، زقيت ودخلت الشقة واللي شفته مش هيتنسي. في اوضه النوم لقيت جنى واقعه جنب السرير، هدومها مش مظبوطه ووشها شاحب وعينيها مغمضه وفي دم بسيط نازل من جنب راسها. صرخت باعلى صوتي جنى. جريت عليها حضنتها، يا بنتي يا بنتي قومي. بس جسمها كان تقيل، مش جسم طفله نايمه، جسم حد روحه بتتسحب. عادل حاول يقرب يقول ده انا كنت بلعب معاها، اتخضت وقعت، اتخبطت في الركنه. زقته وانا خارجه بيها لو لمستها هموتك. الجيران طلعوا على الصوت،
وشافوا المشهد والكلام اللي انتشر في العمارة في ثانية. جنى بنت سمر في شقة عادل. نزلنا بيها على المستشفى نجري، المسافة اللي بين البيت والمستشفى كانت أطول من طريق الدنيا كلها. دخلت الطوارئ أصوت: الحقوا بنتي. خدوها من إيدي حطوها على سرير الكشف، والدكاترة حواليها وأجهزة وأصوات، وأنا واقفة برا مش قادرة أتنفس. بعد ربع ساعة الدكتور خرج، وشه كان باين قوي اللي هو هيقوله. قال لي البقاء لله يا مدام، البنت جت متأخر، النزيف كان شديد قوي في المخ. أنا ما سمعتش غير ماتت. الحركة وقفت والصوت وقف، الدنيا كلها وقفت حواليا. ما فضلش شغال الا قلبي اللي بيخبط في صدري، وفي كلمة واحدة: ازاي قعدت على الأرض؟ ازاي قعدت على الأرض والناس حواليا وستات بتعيط والرجالة بتقول قولي إنا لله وإنا إليه راجعون. بس أنا كنت بقول جوايا: فين كنت يا رب لما بنتي كانت لوحدها، ولما خافت، ولما جريت، ولما وقعت؟ بس بعدين فهمت هو ما كانش بعيد، اللي كانوا بعيد هو احنا. الشرطة جت المستشفى، شافوا الوضع وجابوا عادل، كشفوا على جنى واثبتوا ان تعرضت لاعتداء جنسي، وان سقوطها ماهوش وقعت وخلاص، ده حد زقها بقوة، خبطت في طرف السرير او الحيطة وجالها نزيف في المخ. في التحقيق هو حاول يمثل البراءة. انا كنت بهزر معاها، جريت وخافت ووقعت، انا حتى اللي نزلت اصحيها ومعرفتش، لكن اثار الضرب اللي على جسمها وهدومها وكل حاجة كانت شاهدة عليه. القضية اتحولت لقضية قتل مع سبق الإصرار واعتداء على طفلة. القاضي حكم عليه بالإعدام. الناس قالت اهو اخد جزاءه، بس انا لحد دلوقتي مش عارفة انام. بشوف جنى بتجري وحد بيجري وراها وهي بتندهني وتقول لي ماما، وانا مش لاحقة. كل الناس بعد الحكاية دي قعدوا يحكوا عن عادل، ده كان باين عليه من زمان. دي مرة بص على واحدة ببصة مش مريحة على بنت فلان، ده كان بيحب يقعد مع العيال الصغيرين. طب ليه محدش يتكلم قبل الكارثة؟ ليه محدش بيحس ان في حد مش مريح بيسكت ويقول ملناش دعوة، كل واحد حر؟ ليه ما البنت بتقول مش بحب فلان بخاف منه نرد ونقول لها عيب، ده زي ابوكي او عمك؟ جنى ماتت مش بس عشان وحش اعتدى عليها، جنى ماتت عشان احنا كنا ساكتين بزيادة ومهونين الدنيا بزيادة. والرسالة اللي نفسي توصل لكل اب وكل ام: اني مش هعرف ارجع بنتي ولا هعرف اصحي الطفل مات من الخوف، بس لو كلمة من اللي بقولها تمنع وجع بيت تاني هقولها وهعيدها واصورها وانشرها. صدقوا اولادكم لما يقولولكم مش مرتاح لفلان، مش لازم يكون عندهم دليل، احساسهم ممكن ينقذ حياتهم. ما تسيبوش اطفالكم لوحدهم، لا في بيت حد ولا في درس ولا في نادي ولا في عربية، وتقولوا ده راجل محترم فوق مستوى الشبهات. علموا ولادكم من بدري ان جسمهم منطقة مقدسة ممنوع حد يلمسها، وان لو حد قرب اول حاجة يعملوها يجروا عليه عليكم، مش يستخبوا. بلاش نسكت على التحرش الصغير، كلمة، لمسة، هزار تقيل، كل ده مش هزار، دي بداية كارثة. والأهم أول علاقاتكم بولادكم عشان يبقوا حاسين انكم ظهر مش سجن، وانكم هتصدقوهم مش هتتهموهم. انا سمر ام جنى، الطفلة اللي ماتت وهي بتجري تهرب من وحش في شكل انسان. لو سمعتم صوتي بلاش تقولوا يا حرام وتسكتوا، قولوا مش هسمح لحد يعمل مع ولادي كده زي اللي حصل مع بنتي جنى. وإياكم تسكتوا على أول علامة خطر.